السلام عليكم. دابا ان شاء الله غادي نخدموا واحد ليكزيرسيس سور لي probabilités دي كوز ولا لا تيوريم دو بايز. في الفيديو اللي قبل كنا هضرنا على درنا لا فورمول، يعني كيفاش نخرجوا ديك لا فورمول ديال تيوريم دو بايز، لا فورمول دو بايز. دابا غادي نحاولوا نخدموا واحد ليكزيرسيس ونطبقوا فيه ديك لا فورمول. على بركه الله نبداو. Un chirurgien estime que la mort de ses opérés est due à deux causes possibles supposées incompatibles. H1, insuffisance propre au patient, il lui accorde une probabilité a priori de 0,7. H2, insuffisance propre aux techniques opératoires, il lui accorde une probabilité de 0,3. Ce chirurgien accorde une durée de vie dépassant 13 jours, une probabilité de 0,3 CH1 et de 0,2 CH2. Sachant qu'un patient récemment opéré vient de mourir après 13 jours de survie, calculez la probabilité pour que 1. La cause soit H1, 2. La cause soit H2. Donc, هذا l'exercice يعني عنده العلاقة مع لي probability conditionnel، يعني اللي داخله فيها هذيك لا تيوريم دو بايز. يعني نحاولوا نشرحوا هذا l'exercice. قال لك un chirurgien estime que la mort de ses opérés est due à deux causes possibles. هنا قال لك واحد الجراح، واحد الجراح، واحد الطبيب كيدير العمليه الجراحيه، عطانا واحد ليستيماسيون ان الوفيات الناس اللي كيدير لهم زعما العمليه، يعني كيشوف ان اللي دار ليه العمليه يعني ما كيفوتش ديك 13 يوم كيموت، يعني كيفوتوا 13 يوم وكيموتوا. وهنا قال لك عطانا واحد الاستيماسيون، قال لك هاد الوفاه يعني كتكون كتراجع لجوج ديال الاسباب، يعني دو كوز بوسيبل. ملي عقلتو قلنا في الفيديو الاولاني الاسباب هما لي مثلا H1 عندنا هنا دو كوز بوسيبل، عندنا H1 عندنا H2. H1 l'insuffisance propre au patient, il lui accorde une probabilité a priori de 0,7. الكوز الاولاني عطاه واحد البروبابيليتي ديال 0,7. الكوز الثاني عطاه واحد l'insuffisance propre aux techniques opératoires, il lui accorde une probabilité de 0,3. الكوز الثاني عطاه واحد البروبابيليتي ديال 0,3. Donc, ce chirurgien accorde une durée de vie du patient 13 jours. عطانا واحد la durée de vie يعني كتفوت واحد 13 يوم 13 جور، وعطانا واحد البروبابيليتي ديال 0,3 الا هو H1، الا هو لا كوز هو H1، وعطانا 0,2 هاد الكوز الا هو H2. sachant qu'un patient récemment opéré، يعني sachant راه حنا في لي probabilités conditionnelles، sachant ولا سي ولا هذا، يعني qu'un patient récemment opéré vient de mourir après 13 jours، يعني علما ان هاد الباسيون ريسامون اوبيري فيان دو موري يعني كيموت، يعني من بعد 13 يوم كيموت، يعني على قيد الحياه كيموت. هنا خاصنا نحسبوا واحد جوج ديال لي بروبابيليتي. كالكولي لا بروبابيليتي بور كو لا كوز سوا H1، يعني خاصنا نحسبوا البروبابيليتي بور H1 ونحسبوا البروبابيليتي بور H2. يعني هاد لي كوز كيفاش كتسمى البروبابيليتي دي كوز، يعني غنحسبوا البروبابيليتي ديال هاد لي كوز H1 والكوز H2. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد ليكزيرسيس وعاودوا مزيان قروه باش يبان، حيت واحد ليكزيرسيس راه بسيط وراه كنتحط في واحد ليكزامان. كي هذا السوليوشن ديالنا غادي يكون على هذا الشكل، يعني الحل ديالنا غادي يكون على هذا الشكل. اول حاجه غادي نحطوا دوك لي دوني اللي عاطين لينا، يعني نحطوا البروبابيليتي سامبل ديال بور H1 عطانا 0,7 اللي هي هذه بور H1. بور H1 عطانا 0,7، يعني نحطوا البروبابيليتي ديال H1 اللي هي هذه اي probability ديال H2 اللي هي 0,3 اللي هي البروبابيليتي بور H2 اللي هي 0,3. كنلاحظوا ان هاد لي probability سون دي probability simple، هاد لي probability سون دي probability simple، يعني عقلتو راه probability simple هما لي كا فابورابل سور لي كا بوسيبل. هادو راه ديجا عاطينها لينا محسوبه، يعني ما كايناش نحسبوها، خاصنا نطبقوا ديك لا فورمول دو بايز. هنا سون لي probability simple، يعني الا جمعنا هاد 0,7 بلس 0,3 تعطينا واحد. دونك وعندنا واحد لا فاريابل الياتوار،
اكس هو كيعني واحد لا فاريابل الياتوار. راه ديجا دوينا على هاد لا فاريابل الياتوار في لا فيديو اللي قبل اللي كنا درنا قبل، راه دوينا على هاد لا فاريابل الياتوار. اشنا هو لا فاريابل الياتوار في هاد ليكزيرسيس؟ يعني شنو هو لا فاريابل الياتوار في هاد ليكزيرسيس اللي عندنا؟ هو ان باسيون اوبيري مور ابري 13 جور. يعني لا فاريابل الياتوار ديال هاد ليكزيرسيس هو كنشوفو هنا، كنجيو هنا ان كنديرو لا فاريابل الياتوار، هو ان داك يعني داك الجراح يعني كيدير واحد لوبيراسيون لواحد السيد ولا لشي ناس، المهم لي باسيون ديالو، وكيفوتو ديك 13 جور وكيموتوا. يعني عنده واحد جوج الاسباب يعني كيخليوهم انهم هما هادو اللي هما اللي غنحسبوهم اش 1 يا اش 2. والفاريابل الياتوار اكس هو هذا، عطانا واحد لا دوغي دو في اللي ما كتفوتش 13 جور، اللي هي هذه. دونك لا فاريابل الياتوار ان باسيون اوبيري مور ابري 13 جور، هذا هو لا فاريابل الياتوار. حيت راه مهم اننا نحطوا هاد لي نونسي بحال هكا، نحطوا لا فاريابل الياتوار ونحطوا هاد المعطيات اللي كانت عندنا قبل ما نحطوا الفورمي، نحطوا هاد المعلومات وهاد المعطيات وهاد لي دوني عاد نخدموا. دونك بعد ما حطنا لي بروبابيليتي سامبل ولا فاريابل الياتوار، يعني نجيو نحطوا البروبابيليتي كونديسيونيل اللي كيكون فيها، اللي غادي نحسبوا فيها، يعني اللي غادي نقلبوا فيها على الفاريابل الياتوار، حيت داك الفاريابل الياتوار اللي خصنا نحسبوه هنا في هاد لي بروبابيليتي كونديسيونيل. هنا الفاريابل الياتوار هو اكس، يعني بروبابيليتي دو اكس ساشون كو اش 1 يرياليز. يعني هاد الاش 1 و اش 2 راه ديجا محطوطين عندنا، راه كاينين عندنا، حيت هما دو كوز كيكونوا عندنا. بالنسبه للبروبابيليتي دو اكس ساشون كو اش 1 يرياليز هي 0.3. فين هي؟ منين جبنا هاد 0.3؟ هاد 0.3 جبناها من هنا، عطاها لينا في الفاريابل الياتوار. قلنا لنا الفاريابل الياتوار اكس راه هو هذا، الفاريابل الياتوار هو هذا، يعني عطانا une probabilité de 0.3 الى هو h1. يعني بالنسبه ل h1 هي هذه، عطانا 0.3. pour h2 عطانا 0.2، ها هي 0.2 سي h2. دونك هادشي اللي كاين. هادو سون دي probabilités conditionnelles، يعني خاصنا اول حاجه نحطوا هاد المعلومات باش نحصلوا على النقاط ديالنا كاملين. يعني ما نجيوش نحطوا ديريكتومون ديك لا فورمول ونخدموا، يعني نحطوا الفاريابل الياتوار، حيت ضروري هاد الفاريابل الياتوار انه يتحط، حيت كتكون عليه لا نوت في ليكزامان. يعني من بعد ما نحطوا هادو يعني كنكملوا على اللي هما هادو، يعني كنحطوا المعطيات ديالنا اللي هي ديجا شفناهم، لي probabilité simple ولي فاريابل الياتوار ولي probabilité ديالهم. دابا عندنا غادي نحسبوا هادو، يعني غادي نديرو بالنسبه نحسبوا اول حاجه هو نحسبوا البروبابيليتي ديال هاد الفاريابل الياتوار. شحال كتساوي لنا البروبابيليتي ديال هاد الفاريابل الياتوار؟ شحال كتساوي لنا probabilité de h1 فوا، يعني probability ديال هادي ديال h1 فوا probability ديال x sachant que h1 est réalisé plus probability ديال h2 فوا probability ديال x sachant que h2 est réalisé. ديريكتومون كنجيو كنعوضو كل probability كنعوضوها بالقيمه ديالها. يعني عندنا probability دو h1 هي هادي 0.7 فوا probability de x sachant que h1 est réalisé 0.3 plus 0.3 هي هادي فوا 0.2. يعني الا حسبنا ديريكتومون غادي تعطينا واحد اللي حسبنا هادشي كامل، غادي تعطينا واحد البروبابيليتي ديال 0.25. يعني هاد البروبابيليتي ديال هاد اكس ديال هاد الفاريابل الياتوار محصور ما بين 0 و 1، دونك عطاتنا 0.25، يعني عطاتنا 0.27. alors on applique la formule de Bayes, on calcule h1 et h2. يعني خاصنا نحسبوا هاد جوج ديال لي زاش، جوج ديال لي كوز، عندنا h1 وعندنا h2. هكاك يعني شنو بغينا نحسبوا دابا حنايا؟ نحسبوا بوغ h1 ونحسبوا بوغ h2. نبداو ب h1 هادي منين غنجيبوها؟ يعني اول حاجه لا فورمول دو بايس راه كتكتب بحال هاد الشكل، كنديروا البروبابيليتي ديال هذاك الكوز الاولاني اللي كنا
غادي نخدموا عليه الكوز الاولاني اللي هو اش ان، هو هذا كنحطوه هو الاول، ساشون كو اكس رياليزي اللي هو الفاريابل الياتوار اللي ديجا حسبنا، فاريابل الياتوار راه ديجا محقق عندنا الفاريابل الياتوار. دونك كنديرو probability ديال h1 فوا probability دو x sachant que h1 est réalisé، يعني هادي كتحط الفوق sur probability de h1 sur probability de h1 fois probability de x sachant que h1 est réalisé plus كنجمعو مع حتى هذيك ديال h2، يعني على حساب شحال من كوز كيكون عندنا جوج ديال لي كوز مثلا راه كنديرهم كلهم هنا في الكسر، عندنا ثلاثه ديال لي كوز راه كنديرهم في الكسر، على حساب داكشي اللي كنديرو في الفاريابل الياتوار، يعني داكشي هادشي اللي كنحطوه هنا في الفاريابل الياتوار هو اللي كيكون في المقام، يعني هو اللي كيكون في المقام هنا لتحت، داكشي اللي حسبنا في الفاريابل الياتوار هو اللي كيكون في المقام هنا لتحت. دونك كنحطوها بحال هكا كنجيو ديريكت كنحسبو، يعني بالنسبه probability ديال h1 شحال كانت كتساوي لينا، probability ديال h1 هي 0.7، ها هي 0.7 فوا هي هادي probability ديال x sachant que h1 est réalisé اللي هي هادي probability de x sachant que h1 est réalisé كتساوي لنا 0.3، هاد 0.3 راه هي هادي حطيناها هنايا، اوكي حطيناها هنايا سور هادي كامله راه ديجا حسبناها اللي هي probability ديال الفاريابل الياتوار ديال اكس، ديال داك اكس اللي قلنا هي اللي كتساوي لنا 0.27، هاد 0.27 كي درنا تحسبنا راه قلنا ديجا قلناها في الاول هي هادي 0.27، يعني دونك هي هادي يعني الطريقه باش حسبناها راه عوضنا ديريكت حطينا لي دوني ديالنا وعوضنا ديريكتومون اللي هي 0.27 هادي. دونك الا حسبنا غادي تخرج لنا 0.21 اللي هي هادي 0.21 على 0.27 اللي كتساوي لنا 0.78، يعني 0.78. هادي بالنسبه للكوز الاولاني يعني h1. دابا نجيو نحسبوا الكوز الثاني يعني h2، يعني نفس الطريقه نفس غير الارقام اللي كيتبدلوا صافي، مع نفس الطريقه نفس الفورمول كنطبقوها ديما، واش راه كيتحط في ليكزامان اغلبيه ديال الاكزامان راه كيتحطوا فيهم هاد لا فورمول هادي. كنديرو بالنسبه ل h2 بور h2 كنديرو h2 sachant que x réalisé اللي كتساوي لنا probability de h2 fois probability de x sachant que h2 est réalisé اللي هي هادي على نفس الحاجه نفس المقام كيكون عندنا نفس المقام ديما كنحتفظوا عليه وهو هذا نفس الحاجه كنحطوها هنايا اللي كتساوي لنا 0.3 فوا 0.2 0.3 فوا 0.2 كتساوي لنا دونك 0.3 فوا 0.2 اللي هي هادي سور 0.27 يعني 0.3 اللي هي هادي 0.3 فوا 0.2 كنحطوها هنا يعني ديريكتومون كنديرو كتساوي لنا هادي كتساوي 0.06 سور 0.27 اللي كتساوي لنا 0.22. دونك يعني خرجت لنا واحد البروبابيليتي ديال 0.22. هنا اون بو فيريفي لو توتال دي دو probability، يعني كنديرو التوتال ديال هاد جوج ديال لي probability كنجمعو probability بوغ h1 بلس probability بوغ h2 كنجمعوهم هادي زائد هادي، يعني هادي شحال خرجت لنا 0.78 بلس 0.22 الا جمعناهم خاصهم يعطينا واحد، يعني كتعطينا واحد، يعني واخا جمعتهم بعض حسبتي ولا جمعتيهم لقيتي مثلا 0 مثلا 99 ولا بحال هكا يعني ديريكتومون راه يعني واحد، واخا ما تخرج لك واحد بالضبط تخرج لك مثلا ديك 0.99 راه هي نيت واحد، يعني ما كتشكلش المشكل، يعني ديريكتومون يعني الا خاصك ديما دير الفيريفيكاسيون بهاد الطريقه كتجمع هاد البروبابيليتي كتجمع هادي هنا كتجمع هادي مع هادي وكتساوي لك واحد، يعني كتساوي 100%. هادي راها 78%، هادي 22%، الا جمعنا هادي مع هادي راه غتعطينا 100%. المهم كنتمنوا لكم التوفيق حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، وغادي نخدموا فيها لا غابور بونديري ونشرحوها مزيان حتى هي ان شاء الله. مع السلامه، الله يوفقكم.